كلنا ارخص حواوشي اللي هو ب6 جنيه. بصراحه جبنا برضو ارخص كشري وهو ب15 جنيه. طبق كبير جدا مقارنه بالاسعار بتاع القاهره. طبق كشري زي ما انتم شايفين كده فل. انا شايف بصراحه ان هو حجمه جامد. بيدينا معاه معلقه، واحد صلصه كبير، واحد دقه، وواحد شطه. خلينا ايه، مش عايزين نعمل لهم دعايه عشان هم ما يستاهلوش بصراحه، لان الخدمه عندهم سيئه جدا. ده طبق الكشري، ده سعره 15 جنيه بس. ده سعره 15 جنيه. اول حاجه بنحطها وهي الطماطم. طعمه بصراحه عشان ما اكدبش حلو، بس مقارنه بكشري مثلا زي ابو طارق او التحرير او كده فده